أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي إمام المقام وفي مقلتي الثناء والثناء أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي إمام المقام وفي مقلتي الثناء والثناء أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي إمام المقام وفي مقلتي الثناء والثناء وللبيت ملء الجلال جلال ونشوة وجد ووجد الثناء يلازمني راكعا ساجدا ويكمل عيني منه البهاء أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي إمام المقام وفي مقلتي الثناء والثناء تعلقت الليل في ثوبه تمد النجوم على الزياء وللناس من قوله رحمة توثق بين ذوي الإهاء أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي إمام المقام وفي مقلتي الثناء والثناء مباركة الكشف تسعي إليه رضي الله مفهوم بالرياء وكانت تراودني ذكريات ترامع في وجوه وفاق أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي إمام المقام وفي مقلتي الثناء والثناء على أنني في أيام السجود يهلك بي في أهل السماء فكنت أطوف وكانت تطوف وكانت تجلي وكانت دعاء أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي إمام المقام وفي مقلتي الثناء والثناء وأنسيت نفسي وغاب زماني وغاب مكاني وغاب النوى تجنى قلبي وساد يسمو فردت الفضاء وجدت فضاء أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي إمام المقام وفي مقلتي الثناء والثناء وبت وكل كياني ومض كأني روح سهيل العطاء وما نواني أخ يبتغي مكاني يكون أتلت البكاء أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي إمام المقام وفي مقلتي الثناء والثناء فجرت برأسي وسألت نفسي أهذا أنا يا أبا الزكاة أراني كأني من النور الخلق جديد ولست بديل
فيها وعودت ذاتي رويدا وكان أرايا خبيثا لنا أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي إمام المقام وفي مقلتي الثناء والسلام سطور الدجى ورام السجى ونار العلاء وبرد الصفا وراجعت ما كان من غابري ومن هادري فتراني الهيا أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء وقفت أصلي أمام المقام وفي مقلتي السلام والسلام